طفله اش عملت اللي حكينا عليها الجمعة اللي فاتت؟ اه، انا نسيت ما قلت لكمش، لا محاله، donc تعجبها يعني l'émission تاعنا وكل شيء. نقطع معاه قطعا باتا ونرميه ورايا ونكمل في Normalement ما تتعلمش بال conscient، تعلمها بال subconscient. كان فهمتش الكلام ال normal تفهم. اي، tout de suite، tout de suite. مش كل قرب ومحبة تستاهل تكمل فيها، مش كل المشاعر تبقى صالحة للاستعمال وتستاهل تبقى تعطيها في فرص وتبقى تعيشها وتاخو من عمرك أكثر. زايد منه كان قرب عبد ليك يخليك تتوجع. ما فماش علاش تقبل على روحك تعيش كل يوم على أعصابك.